اخوان، السلام عليكم، مرحبا بكم عند عقارة اراضي موتشو. جبنا لكم اليوم واحد الفيرما اللي هي جات في المنطقة ديال تازا. كما كتشوفوا الفيرما هي هذه مغروسه بالزيتون، فيها تقريبا واحد 400 ديال الزيتون، 400 شجرة الزيتون. الارض هي هذه، فيها جوج ديال البيار بالطاقة الشمسية، فيها الكوري فيه 12 على 24، وفيها الفيلا تقريبا فيها واحد 200 متر. الارض كما كتشوفوها هي هذه، نتوما البير اللي فيها هو هذا البير، يعني هي فيها جوج ديال البيار بالطاقة الشمسية بكل شيء. هذا البير الثاني. الماء تبارك الله موجود في هذه المنطقة هذه، خيرات ديال الماء. الارض دايرة بالسور، الطاقة الشمسية اللي فيها هي هذه. هانتوما كما كتشوفوا، سلام. هانتوما الكواره اللي فيها هما هادو، كواره كبارين تبارك الله ومسقفين وفيهم المطاريان ديالهم. هانتوما يعني فيهم مفروقين، الجهة ديال العجول بوحدها والجهة ديال العقار بوحدها. المطاريه اللي فيها ديال الحليب هو هذا باش يحبوا البقاري هما هادو. نتوما كتشوفوا هذه السكنة اللي فيها، هي فيها السكنة ديال العساس وفيها السكنة ديال الملك. هانتوما فيها الطاقة الشمسية، فيها la piscine، السكنة تبارك الله ما شاء الله. هانتوما السكنة كما كتشوفوا هي هادي، la piscine ديالها هو هذا la piscine اللي فيها. يعني هي جات في المنطقة ديال تازا كما قلنا لكم، والمساحة ديالها تتكون من 6 هكتارات، 6 الهكتارات فيها، دايرة بالسور. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.